السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مساء الخير، مساء الأنوار. واش راكم؟ واش أحوالكم؟ جيت حبيبتي وجبت لكم قنيدرات وموديلات قفاطن هبال للمناسبات الخفيفة، للعرضات. إن شاء الله ينالوا إعجابكم. شوفوا لي هاد الأناقة، نبداو بها يا البنات. قفطان بال veste، شوفوا الأناقة، شوفوا الجمال. قماش الفوقاني راهو الأورغونزا سواري. شوفوا ما شاء الله. اما الاسفل فهو القطيفه باينة، تقدري ديريها في القطيفه تاع القفاطن او ديريها في ال daim japonaise، ثاني تجي حلوة بالحزام من نفس القماش، يعني من التل سواري. شوفوا لي تاني هاد الاناقة، une robe ما شاء الله، جاية style قفطان. شوفوا نقرب لكم الصورة، شوفوا ال galon اللي محطوط في الرقابة، مفصلة في القطيفه كامل، منحي بوندانا في الوسط ومعوضينه بهذا القماش السواري اللي راه يتباع اكيد، جاي كيما البروكار لكن يجي معدس بالتعداس، ماشي كيما البروكار لكن في الشبه تقريبا يشبه له. كذلك شوفوا لي هاد الاناقة البنات، قفطان انيق جدا، جاي بالتول في الذراعين وطبقة من القطيفة وطبقة من ال biseau. كذلك الفرماجات من هنايا او المثلثات مخدومين تاني بنفس القماش تاع الذراع، ومدايرين هنايا السفيفة لكن حابسة عند تحت الخصر مباشرة. شوف الموديل كيفاش حلو ما شاء الله. كذلك جبت لكم هذه الأناقة، une robe بال veste نتاعها في القطيفة، مادام درك الأعراس تجينا في الشتاء، مع البروكار البنات. هدايا brocart on finit هنايا من تحت بالبروكار، موديل تحفون ما شاء الله للأعراس للمناسبات. إن شاء الله ينالوا إعجابكم. قولوا لي حبيبتي واش من موديل عجبكم لنهار اليوم، قولوا لي واش من موديلات حابين تشوفوهم أكثر. البنات ما تبخلونيش بال like والتعليقات، ما تبخلونيش تعليقاتكم ولو بنقطة صغيرة، راح تعمل فرق وراهي سهلة. ما تبخلوش اختكم ولو بنقطة كما قلت لكم. كذلك شوفوا لي هذا القفطان ما شاء الله مخدوم بالقطيفة، هذه البندانة راهو بروكار، يعني تفصليه تنحيها 10 سنتيمتر من 10 سنتيمتر من تنحيها، قماش يكون متني. كذلك 10 سنتيمتر في الذراع. شوف la couleur في الاخضر نتاعو، كذلك البروكار فيه اللون الاخضر. هذا هو التناسق الالوان اللي راني نحكيه عليه، لازم يكون مدروس والالوان فيها تناسق. شوفوا كيف شحلو simple، خاصة للامهات اللي ما يحبوش الحاجة الثقيلة ياسر. جبت لكم هذه الموديلات العراسي، موديلات للمناسبات، حتى ولو تكوني عندك عرضة هكا بين السلافات، عندك عرضة بين الحبابات، تقدري تلبسي هذه التشكيلة وهذا القفيطن يجيك ما شاء الله تحفون. شوفوا لي الاحمر نتاعو، يعني الالوان تاعو ما شاء الله فيه 3 انواع، الاسود الاخضر. شوفوا لي ال grenat نتاعو تاني انيق جدا ما شاء الله، غوب قفطان حلوة ياسر انيقه. ان شاء الله تنال اعجابكم. قولوا لي واش من la couleur تحبوا تلبسوا. نكملوا مع القفاطن لنهار اليوم. شوفوا لي تاني هذا style، قد ما هو simple قد ما هو جميل، بالقطيفه وهنايا بالفولار المورد وفيه ال doré، وهنايا خدمته بال biseau doré اكيد، بالسفيفه تاع القفطان simple خلاص. ان شاء الله ينالوا اعجابكم البنات. انا اترككم في رعاية الله وحفظه، like واشتراك، سلام.